Bon، السلام عليكم، طانا بارولي معكم، ان شاء الله تكونوا غاية، رمضان مبارك وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. شو هذا الفيديو نبغي اي بنادم، اي شاب جزائري، كبير صغير، المهم اي مواطن جزائري يتفرج هذا الفيديو، partager هذا الفيديو. Bon، انا تعرفوني ما نطيح مورو، partager هذا الفيديو، غادي نوصل message. شو على حسب ما راني نشوف انا في هذه البلاد، نتوما راكم تخلصوا الدراهم باش تنشروا الفاحشة في هذا رمضان، راكم تخلصوا الدراهم باش تجونا الدعاره في قنوات تلفزيونية، ça y est، راكم تصرفوا الدراهم باش تحاربوا الاسلام. كي انت تجيب لي ورده شارلومانتي تعلمنا كي نديروا نصلوا، راك من نيتك؟ راك عابي ولا راك كان نبانوكم في هذا رمضان؟ اي احنا كان نبانوكم تما هذا رمضان برعاية، يا تروح للملهى الليلي يا الملهى الليلي يجي لك. هاو كي تشوف انت الشيخ فركوس اللي normalement ديرو ف la télé هو ينشر الدين وكاع، جيب لينا ورده شارلومانتي تعلمنا الصلاة كي دايرة. هذه تعملها ليلي جايبينها ف la télé، عاطينها le rôle تاع مربيه، هاو تاع وحده مربيه اجيال. هاو المعلم على العام يجبد والاستاذ، وانت اليوم غادو تجيب لنا بلي هذه مربيه اجيال من الملهى الليلي. خاطر علاه بالعاني بيتردوهم في صوره شابه، هما يخربشوها برا في الملاهي الليلية وتبرع ب 300 مليون 400 مليون والزغيبي ما لاقيش ياكل. ومن بعد نتوما كاع الصور اللي وسخوهم عليهم الشعب، parce que هذيك حقيقتهم، تجو نتوما درقوها وتجيبوهم في la télé، تردوهم ناس ملاح، ديروهم في caméra cachée، بيدخلوهم بيوت الجزائرية دراع، بيدخلونا الدعاره دراع. وكي نهضروا تقولوا نتوما ما تسووش وانتوما وانتوما وانتوما. ها حازم وحميد تلقاهم راكدين، ورده شارلومانتي تمثل. راك من نيتك جايبها انت تمثل من اللي هي تصلي مع راجلها يوميات ورده شارلومانتي. يا هي الرب العالي وين وصلنا. من انا ما تفرج ورده شارلومانتي. ها دروك هذاك l'enfant algérien كي يشوف هذه ورده شارلومانتي ويعجبها le rôle تاعها، parce que نتوما راكم دايرينها هي ما هي القدوة، parce que تعلم تصلي، تعلم ولادها الدين وكاع، غادي يحوس عليها يكتب شارلومانتي في شا طلع له؟ يطلع له غير من السرة لتحت، يطلع له غير الطيحه، يطلع له غير الفسق، يطلع له غير الدعاره، يطلع له غير ملاهي الليلية، يطلع له غير كلمات اللي من عمرها ما سمعها. هذه هي راكم تنشروا في الدعاره هنايا. قسما بالله العلي حسبي الله ونعم الوكيل. هذا الشهر التوبة والغفران درتوه برعاية، تروح للملهى الليلي، الملهى الليلي يجي ليك. كي جاب لي انت ورده شارلومانتي صلاة ياك زعما هي تعلم الصلاة. شوف هذا الفيديو ورده شارلومانتي هذه تاعكم كي دير تصلي. شوف تفرج. الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله اكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. الله اكبر. سمع الله لمن حمده. الله اكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. تحية الله، سكية الله، طيبة صلوات الله، السلام عليك أيها النبي وعباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى. هي شت هذه تعلمني الصلاة، عمري ما شفت انا مرة تصلي جهرا. ها شو الرب العالي لا حول ولا قوة الا بالله. شو صورة الفرق ما تعرفهاش يا الرب العالي، هذه تعلمنا احنا الدين. اتفرج. الله يا رب، اعوذ بالله من شر الفلق. الله يا رب، اعوذ بالله من شر الفلق. هي هاشت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقسم بالله العلي العظيم وحسبي الله ونعم الوكيل في هذا رمضان. مازال كاع الشعب الجزائري بدا عليكم فاتحة، انتم اصحاب القنوات والله ما تربحوا. جيب لي انا la Canon 16 يتورني في دور تشجعوا على هذا تشجعوهم la jeunesse هكا باش كي يتعامل مع دارهم، كي يدير منا يبغي الدراهم باش ياكل cachet، يبغي منا غادي واحد يحوس على هذا ديدين كلاش، يحوس عليه في اليوتيوب يسمع غير الطياحه ثاني، شحال ما يسمع. اقسم بالله العلي العظيم راكم رابحين. وهذا سيدنا رمضان كما خليتو المجتمع الشعب الجزائري غير الغبينه تاع اللي راه ماهمش ياكلوا كاع غاي مساكين، غير الغبينه تاع اللحم 130000 والدجاج 40000 والبطاطا 9000 والفلفله 16000، غير هذه المسكين غير الشعب الجزائري غير هكا يبغي غير فيها يجي شوية ف la télé ترو تزيد دير لها انت ورده شارلومانتي. دروك انا بوم ما يتفرجوا شارلومانتي. خاطر القنوات الجزائرية ما فيهاش بدل ما عجباتكش، ما عندناش حنا سي محمد. شا عندنا في les chaînes algériennes؟ طيب اليوتيوب قاعد تقولها ما تفرجهاش، بصح les chaînes algériennes بيوت الجزائريين سي محمد، ما تقولش تعقنوا علينا هنا على خاطر نسبه المشاهدة، ياك. هادو ورده شالومانتي، انا وريتك غير تاع les vidéos اللي راه تعطينا نصائح في الدين. ما بغيتش نوريك انا اللي ما لا عين رأت، اللي تشوف صوالح كاع ما كانش. انا فاحشه عمري ما ننشرها، كنت تشوف فيديو اللي عندي بصح ما ننشرش الفاحشة انا، ماشي كيما نتوما. جيب لي ورده شالومانتي، ديدين كلاش، ياه يا رب العالي، les chanteurs وما تاع ملاهي ليليه، وانت تجيبهم لي ف la télé تبينهم في صوره باللي هما ما شاء الله. وغدوه كي شيرات déviée مقواها لا déviée ت، مقواش جان لا déviée. غدوه كي déviée يقول لك شاه، يقول لك هذا بينهم في ما شاء الله. تجيب انت شالوماتي مع مرا ذهوبات ف la télé وتقول لك انا ندير الخير وانا نصدق وانا نزكي. هاو بالسيف وحده عندها 18 ans déviée تروح تغني، صاي تشرد من دارهم تروح تغني. خاطر وريتوها ورده شالوماتي في صوره ما شاء الله، ويا نصائح دينية ورده شالوماتي تقول لها صلوا ودعوا ربي وكاع. ياه يا الرب العالي. شوف هذا رمضان، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. والله ما راكم رابحين، اقسم بالله. ان شاء الله يا ربي تخرج فيكم، والله ما رانا سامحين اي واحد. الا راك باغي ورده شالوماتي تمثل ديها، راك باغي ورده شالوماتي ديها في رمضان، فطرها مع امك، جمعها مع امك، ديرها صاحبها يا امك، ديرها صاحبها يا مرتك. من تجيبونا نتوما هادو المخنثين في la télé، عاش صاحبها انت وجيبها لداركم، عطية اختك زوجها بيه، صاي هذه هي بيك ورده، روح خطبها تزوجها ولا مش عارف، روح دي وحده كيف هكذا بمرتك، ديها الملاهي الليلية كيما ورده. ما تجيبولناش حنايا هادو في la télé، حنا شرفاء، ما هادي الجزائر ما فيهاش غير جياح باش نتوما جايبين هادو تعقنوا علينا هنايا في la télé. الله ينعلكم كاع، اقسم بالله ما راكم رابحين كاع، حسبي الله ونعم الوكيل. هذا سيدنا رمضان، الله ينعلكم كاع. partagez، partagez هاد خليها توصلهم هذيك المراقبة تاع سلطة الضبط ولا السمع البصري شاك سموها نتوما، وراكم الرب العالمين المراقبة وراكم، ولا بيتلاهونا بهاد، والله ما نتلاهو، كلشي راه مفروش، والله ما تلاهونا بهاد الصوالح، اقسم بالله. الله ينعلكم كاع. حق اخوتي سامحوا لي، كي كنت نمونطي في الفيديو تفكرت عفسه، هذوك نتوما العباد هذوك اللي تكومونتو دير les commentaires تاع راك غاير من ورده ولا كليتوها ورده هذه غير وليه، راه نقول لك لا راك متعاطف مع ورده، معليش لبس تزوج مرتك لبسها كيما ورده، خرجها برا، ديها الملاهي الليلية، دي اختك في الملاهي الليلية تسهر، فاهمني؟ جيب هذه ورده عند امك، parce que نتوما كون باغيين مواتنا يتفرجوا، حنا الشرفاء مواتنا ما يشوفوش هاد الصوالح. الا بغيت تتعاطف مع ورده وهاد المخنثين نكلاشو حنا، عرضهم لداركم، جيبهم لامك live هكا، سمعتني؟ هذه خاطر الزغيبي ما لاقيش ياكل، وانتم تشيعونا في هادو الخنز باش يجوا هذوك الكويوط يبرحوا لهم 400 مليون، وتلقى انسان تلفت له في شكاره تاع حليب. الله ينعلكم. السلام عليكم.